السلام عليكم ورحمة الله. أنا كتواجد بالضبط في مدينة صغيرة 2 موغال اللي كتجي ما بين حد الكاموني وتيفلت، وفيها عمارات، فيها lotissement باقا جديدة، فيها مرافق، فيها بقاعي. اللي كيسول على البقاعي راه الثمن رخيصة، ما غاليش بزاف. ودابا غنمشي لعين جوهرة، وقبل ما غنوصل ليها دابا ديك الطريقة ديالها اللي ما كتبعدش على طريق مكناس بواحد 2 كيلومتر. وكي قلت، الناس ولاو كيبنيو في البادية، كيبنيو سكينات زوينين محترمين. وغنمشي لهاد كيسولوني واحد المتتبعين اللي كيبغيو غير قل من 4 ديال الخدامة، كيقول لي خدام جوج ثلاثة. وهنا سولت هاد المنطقة اللي فيها كتلقى فيها خدام جوج ثلاثة وكتلقاه محفظ، ومنهم هذا السيد بدورو هذا شاري 1000 متر، يعني خدام وداير فيه سكينة وداير فيه واحد الجريدة. وواحد الصديق ديالي راه قديم متقاعد هنايا، متقاعد وزعما وساكن في هذه المنطقة هذه، وغادي هو غنسولو يعطينا الاثمنه وكيفاش كيدوز النهار ديالو وكيفاش كيعيش. وقبل ما غادي نشوفوا الجريدة ديالو يورينا، ندخلوا نشوفوا السكنة ديالو. علاش قلت السكنه؟ زعما قلت واخا المساحة كتكون زعما صغيره، فيها 1000 متر، ولكن راه داير فيها واحد السكينة ممكن اللي يبني 60 متر ولا 80، والشيء الاخر كيسيجو، كيدير فيه بير بدور، هذا داير فيه بير وكيدير بليصه واحد الكواره ديال الدجاج ديال. ودابا كي قلت غادي نشوفوها، نصوروها من الداخل ونشوف ناخذوا عليها فكره. la cuisine، بيت نعاس، مبغيتش نصورو من داخل، الخصوصيات ديالو كنحترمهم. كاين واحد وسط الدار وكاين واحد الصالون، هو كيبان صالون زعما زوين بطريقة عصرية ونقيقي. وتا هو السيد راه محدق تبارك الله عليه، نتمنوا له الخير وكل التوفيق. وهو غادي نخليوه هو نسولو. مرحبا بك ابو حسن. الله يحفظك السي. قبل على هذا الشيء اللي موجود. الله يحفظك. ها هو هذا الشيء، هذا وجه ديالنا لك، بسم الله. سيدي. هادشي لذيذ ولذيذ عندك هادشي. مع المدة كنتعلم. نعم. كدوز اسيدي، كيفاش كدوز السي الحاج الوقيته ديالك هنايا؟ في الصباح كنوض، كنفطر، كنبقى مرتاح شي شويه، كنلبس حوايج ديال الخدمه، كنهبط نخدم. كل مرة تيكون عندي programme، بعض المرات كنكون عندي شي حاجة غنسقيها كنسقيها، بعض المرات تكون عندي خدمة كديك ال magasin اللي كنصاوب كنخدم فيها. كل مرة كندير شي حاجه. صافي، كتوصل العشية كنفرش هنايا في la terrasse وكنبقى مريح، كنشعل الضواو بالليل وكتبقى جالس tranquille وبخير. وغير بوحدك، كيفاش كدوز هاد الوقيته؟ كيفاش كتحس كدوز؟ والله حتى بخير، والله ما تنحس بشي حاجه، بالعكس كتحس براسك مرتاح وكتبقى تركز. الا كان عندك شي افكار ولا شي حاجة كتركز، كتولي بعض المرات تكون عندك شي مشكل وكتلقى ليه الحل هنايا، كتجلس هنا كتبقى تفكر كتلقى الحل، والله العظيم. لا لا، عارف. لا، وانا نيت راك عارفني ماشي اجتماعي بزاف. انا كنعرفك شوية حدودي. باش دابا تقريبا باش تقاعدتي، شحال تكون من سنة وانت متقاعد؟ 2012. تبارك الله. 2012 هي دابا 10 سنين، 15 عام، 15 عام، عقلتيها بحال البارح. ما فيها باس لا قلتي السن ديالك السي الحاج. ودابا 66. ايوا تبارك الله. 66. ولكن اللي كي قلتي قبيلة بحال دابا بحسن انت تخدم بيديك، كي قلتي الشغل ديالك كتنقي راسك. كتخدم. هذه اللي كتخليك شوية actif. لا، الحركة راه هي كلشي. شوف، قال لك الا بغيتي ترتاح خدم، الخدمة هي اللي كتردك مرتاح، اما الا بغيتي غير ناعس النهار كامل تمرض. هادي كلهم تيقولوها، تيقول لك بغيتي تخدم، بغيتي ترتاح خدم، بغيتي صحتك خدم. والحمد لله قريب الحال. ساعد المكانة انت هنا، ساعد المكانة راه كاين اللي كيمشي على الخدمة يوميا. وباش تنصح زعما الانسان اللي الناس اللي باغيين يمشي للباديه، اللي كيبغيو يسكنوا بحال خصو يكون تيبغيها، ماشي ها قال لي راسو نمشي نخرج وصافي. لا، خصك تكون انت كتبغي بعدا، تبغيها، عزيز عليك الطبيعة وعزيز عليك الارض وعزيز عليك الخدمة. هادي الا ما كنتيش هكا كاع ما ديرها، لان هي كتطلب منك مجهود، المجهود ماشي ساهل. ولكن شكون اللي تخليك هذاك المجهود يولي متعه؟ هو داك الحب اللي كتبغي انت في الطبيعة. تخيل ما كان بعض المرات راه ما كنلقاش الوقت باش ناكل بقوة اللي انا باغي نخدم. والله العظيم راه الا ما كنتيش كتبغي الحاجة راه صعيبة ديرها. راه شحال من واحد تيدير كيضرب عام تيمشي في حالاتو وما تشريش الكبر. باش ما يغلبش عليك. oui، الا شريتي الكبر غتولي تجبد من جيبك، غادي تولي تجيب الخدامة وخصك الماء بزاف، كثاري الماء، وخصك هادشي شي كنت عارفو. كل حنا كناكلو السي الحاج، كنشكروك بعد على الضيافة هادي. وراه جيتيني على غفلة، مرة كنت ذبحت لك شي. اسمح لي على الازعاجات. اما كنت جيتيني كنت ذبحت لك شي عتروس. اسيدي كنشكروك، هذا بركة هذا. ودابا نديرو شي جولة في الجرده ديالو وتشوفوا على الشكل ديالها كي داير. ها هو بوعويد كي باين داكشي زوبون، يا سلام. اش كتنصح السي الحاج اصحاب الدراري ديال الناس التقاعد اللي يقرب على التقاعد شي يوجدوا؟ على حساب، الا كان هو كاين انسان actif وتيتحرك وتيبغي يخدم وتيبغي راه وعنده امكانيات باش يدير بحال هادشي، راه مزيانه بزاف، راه مزيانه يرتاح فيها ويتلهى فيها، ما يبقاش جالس. تيقول لك كيقنط بحال الانسان زعما اللي ما يخليكش تقنط هنا بقى. لا، الا كنتي كتجي وكتخدم ما عمرك تقنط، وكتضل خدام، كتوصل العشية راه كتصبح كتجي عيان كتبغي غير تكا. لا لا، مزيانه مزيانه بزاف. هي عاوتاني الانسان الا عنده باش يدير بحال هكا يدير بحال هكا احسن ليه، وتيتهنى حتى من داك السفر، يبقى غير سافر من بلاد لبلاد، كيجي لهنا وكيريح مع راساتو وكيحس بان بلادو، كيحس بداكشي ديالو، وتيبقى حر في اللي بغى يديرها يديرها. وهادشي انا باش كنصح اخي اللي بغى يدير بحال هادشي، ولكن يكون هو تيعجبو، يكون هو تيبغي، يعني كيحب هاد الطبيعة وكيحب كيبغي يخدم وتيبغي يدير بزاف د الحوايج، راه مزيانه بزاف. الا اللي بغى خدام جوج مازال يلقاه هنا عين جوهره، هذه سميتها قلتي عين جوهره. عين جوهره يقدر يلقى خدام ولا جوج ولا ثلاثة محافظين على حساب الموقع ديالها، كل ثمنه على حساب الموقع ديالو صافي. زعما ثمن الخدام واكثر. هو الخدام راه دابا ولا كيبدا من 10 المليون، فين ما يا داخل يا كثر يا داخل يا برا، كيدير 10 المليون. وانت انا حيت قلتي لي قبيلة كنت خديت هذا الخدام ب 7 المليون، ولاني هادي راه 5 سنين دابا، راه 5 سنين. او عاد انت جهزتي وعاد واحد جهز لابد انت وراه كتاخذو. وعاوتاني كيفاش كان ما كانش هكا. وجد عاوتاني في اوت ان شاء الله، اوت غادي يوجد، اوت. ها هي الشلة ديال الدجاج، ها هي يلاه كنوجدها. لا كانت وحده اخرى وعاودتها وعاودت ليها كلشي ديالها. كي دايرة داكشي مصاوب على حقه وطريقه. بجوجهم ديال الدجاج. دابا راه دير شوية هنا وشوية هنا، ولا غادي الا مرضات لك شي وحده ولا شي هذا غندير. هنايا هذا حيت سدي كندور لهم grillage بوحدهم. دابا دير لهم دابا ال grillage هنا باش ما يخرجوش. دابا باقي نصاوب غير الباب، باقي ان شاء الله نصاوب الباب. ايوا صافي. بالنسبة للدجاج هذا راه اكتفاء الذاتي زعما. وراه غير تمنظر فيهم وبركة، غتشوفهم قدامك. هذه المكازه، هذه المكازه الجديدة اللي صاوبت matériel. ودابا هادي غنديروها تولي غير ال matériel باش تحرك، راه باش نخدمو. ديال نخليك شوية باقي واقف صحيح. لا لا ما تخافش عليا، انا راه ما نقدرش نجلس، واخا يكون ما عرفش فيا، شي ما عرفش يكون فيا ما نجلس، خصني نجي نتحرك. ال matériel ضروري منه باش تخدم. وهادشي دابا ها انت شوف هاد ال soudure، هاد الجعب راه انا اللي مسوديهم. انت راه غتبان لك بان انا اللي مسوديهم. شو ال soudure كي داير؟ تعلمت شوية وصافي يعني. مرة كيشد ليا مرة ما كيشدش. كاين هادشي كامل بحال دابا ديك الكواره ديال الدجاج وهنايا مصايبهم من راسك. مصايبتهم من راسي الشجار هذا كلشي. والله العظيم الا ما كاينش شكون اللي غادي يجي يصاوب لك، راه ما كاينش. كيطلب هادشي مجهود. خدمة. كتلقى راحتك. الله ودي. والله ودي. ايوا صافي. ما كاين مشكل، ما كاين مشكل. السي حسن، السي حسن، السي حسن، مرحبا بك السي حسن. الله ودي نهار كبير جيتي عندنا، والله الا نهار كبير. نهار كبير جيتي عندنا.